ما شايفه هيجي غباء، ما شايفه. يعني انت يا غبي يا دوني يا ناقص، او انت يا غبيه، اللي صار بالعراق، اللي شال صدام منو؟ امريكا. اللي خلوا اي دولة تتدخل بالعراق منو؟ امريكا. اكثر دولة قتلت عراقيين منو؟ امريكا. المسؤول على حرب الايرانية العراقية منو؟ امريكا وحكام الخليج. اللي مسؤول على الحصار ومات بسببهم مليون طفل عراقي امريكا. وانت كلها يا غبي يا حقود يا ثولة مخلي ايران. انا اعترف ايران عندها هواي اخطاء، بس ايران ما سوت اللي سوته امريكا بينا. انتوا ربكم الاعلى مو صدام؟ ربكم الاعلى صدام لو موجود كان طيح حظكم، ولو انتوا عارية خنتوه غدرتوه، بس يعني ايش هالغباء؟